بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. ازيكم يا أصحابي؟ النهاردة يوم التلات من البصخة المقدسة التي لمخلصنا الصالح. امبارح في الفيديو اتكلمنا وقلنا ان يوم الاثنين بابا يسوع طرد الناس اللي بتبيع وتشتري في الهيكل، وده زعل الكتبة والفريسين والكهنة. اليوم خلص وبابا يسوع روح بيت عنيا تاني، بات هناك. والصبح يوم التلات اللي هو النهاردة رايحين تاني الهيكل هو والتلاميذ. وهما ماشيين في الطريق التلاميذ شافوا شجرة التين اللي هي نشفت، وقلنا بابا يسوع كان يقصد ايه وشرح لنا. طيب يوم التلات بيتقسم لجزئين. الجزء الاول بابا يسوع في الهيكل، والجزء التاني بابا يسوع مع التلاميذ على جبل الزيتون. بابا يسوع راح الهيكل، بس النهارده اليوم كان مختلف. الكهنة مستنيينه والكتبة والفريسيين والناموسيين، كل واحد فيهم محضر له سؤال وعايزين يحرجوه قدام الشعب. اول واحد سأله سؤال مهم، قال له ينفع ندفع الجزية ولا لا؟ الجزية اللي هي الضريبة يا صحابي. بابا يسوع رد عليه، قال له اعطي مال لقيصر لقيصر ومال لله لله. جه واحد تاني راح سأله سؤال مهم، قال له كلمنا عن القيامة. بابا يسوع رد عليه بالتفصيل، وهتلاقوا الإجابة بتاعت بابا يسوع. افتح إنجيلك، سفر متى، هتلاقيها في إصحاح 22. هتلاقي من الآية 23 ل 33. اللي بعديه راح سأله سؤال تاني، قال له طب هي ايه أعظم وصية لما انت عارف الناموس كده كويس؟ قال له أعظم وصية هي أن تحب الرب إلهك من كل قلبك. واحنا كمان يا صحابي عايزين نحب ربنا من كل قلبنا، عشان دي أعظم وصية. الوقت بتاع الهيكل خلص اللي مخصصه بابا يسوع من اليوم، واتحرك هو والتلاميذ وطلعوا على جبل الزيتون. بابا يسوع قعد مع التلاميذ وقعد يشرح لهم، كان بيكلمهم بأمثلة ويشرح لهم المثل. أول مثل كلمهم بيه اللي هو العبد الأمين، وده موجود في متى 24. اللي بعديه العشر عذارى، 5 حاكمات و5 جاهلات، وده هنلاقيه في متى 25. اللي بعده مثل الوزنات، وده اللي احنا هنشرحه دلوقتي بالتفصيل. بابا يسوع بيقول لهم إن كان في واحد غني، الراجل ده قرر يسافر. طب وفلوسه يعمل فيها ايه يا صحابي؟ راح جاب 3 من العبيد بتوعه وقال لهم تعالوا انا هديكم فلوس من اللي عندي تشتغلوا بيها، ولما ارجع من السفر نشوف انتوا عملتوا ايه. مسك اول واحد قال له انت تاخد 5 وزنات، 5 اكياس فلوس، اشتغل بيهم ولما ارجع نشوف، لو لقيتك كسبت كويس هديك هدية حلوة جدا. مسك التاني قال له انت خد اهو كيسين فلوس، اشتغل بيهم ولما ارجع نتحاسب. مسك التالت قال له خد انت كمان وزنة، اشتغل بيها ولما ارجع نتحاسب. خلي بالكم يا اصحابي، الراجل الغني ده عارف قدرات كل واحد من العبيد بتوعه، فادى كل واحد على قد قدراته، لكن كلهم بيحبوه وكلهم زي بعض عنده، مفيش واحد فيهم احسن من التاني. طلعوا من عنده كل واحد واخد وزناته واخد فلوسه، وقعد يفكر. اول واحد قالك انا واخد 5 وزنات، ده فلوس كتير، انا عايز اشتغل بيها علشان سيدي لما يرجع يفرح بيا ويتبسط بيا. قالك انا هروح دلوقتي اشتري حالا المحل ده، وادخل في التجارة مع ده واكسب بيهم. فعلا راح بسرعة، اتحرك واشترى. كان كل يوم بالليل يا اصحابي يقعد مع نفسه ويسأل نفسه انا كسبت ولا خسرت؟ لو كسب على طول بينام هو مبسوط، طب لو خسر بيتضايق شوية، بس بيقرر انه تاني يوم لازم يشتغل ولازم يكسب. طب التاني اللي خد وزنتين قال انا معايا فلوس، انا هروح دلوقتي حالا اشتري حتة الارض دي، ازرعها والمحصول بتاعها ابيعه واكسب بيه، ولما يجي سيدي يفرح بيا. بس كان يجي احيانا الصبح كده مش قادر يصحى يروح الغيط بتاعه او الزرعه بتاعته، لكن يفتكر على طول لو انا ما روحتش مش الزرعه بتاعتي تبوظ وهخسر، وسيدي يزعل مني. يروح قايم ويروح رايح يشوف الزرعه بتاعته ويراعيها. يعني الهدف اللي كان عنده انه عايز لما سيده يرجع يبقى مبسوط بيه. التالت بقى خد وزنه، قال لك لا انا خايف اشتغل بيها تضيع مني وسيدي يزعل مني. راح عامل ايه؟ حفر حفرة في البيت وراح دفن فيها الفلوس وراح نايم، ما بقيش يعمل اي حاجة. طيب يا صحابي الراجل رجع من السفر وقال لهم تعالوا بقى قولوا لي انتوا عملتوا ايه. اول واحد جاله فرحان وبيتنطط، بص يا سيدي بص يا سيدي انت اديتني 5 اكياس، انا كسبت كمان 5. قال له برافو عليك انت شاطر، تعالى اقعد معايا.
جه التاني قال له هو يا سيدي انا كمان، انت اديتني كيسين، انا خدت كيسين كمان اهم كسبت. قال له وانت كمان شاطر، تعالى اقعد معايا. جه التاني بقى زعلان ومتضايق، ايه ده اصحابي كلهم كسبوا وانا بس اللي ما اشتغلتش. قال له بص يا سيدي، انا خفت اتاجر وفلوس تضيع وانت تيجي تعاقبني، لان انا عارف انك انسان صعب. طبعا هو ما كانش انسان صعب ولا حاجة، بدليل ان اداهم فلوسه. قال له طب حتى لو انا انسان صعب وما اشتغلتش ليه بالوزنة بتاعتك؟ قال له عشان كده هات الوزنة اللي عندك دي. راح خدها واداها للي عنده وزنات 5 وكسب 5 كمان. قال له خد شغل دي كمان معاه. واللي عنده وزنة واحدة بس قال لهم ما ينفعش يقعد معانا، ده كسلان مش هينفع يقعد، لو سمحتوا طلعوه بره. وطلعوه بره. طيب ده المثل يا اصحابي. بابا يسوع عايز يقول لنا ايه؟ اكيد عايز يقول لنا حاجة مهمة جدا. عايز يقول لي انا عندي وزنة وانت عندك وزنة، كل واحد عنده وزنة مختلفة عن التاني، بس المطلوب مننا كل واحد فينا يشتغل بالوزنة بتاعته، عشان ربنا لما يجي يفرح بيه ويقول له تعالى اقعد معايا. طب انا ايه الوزنات يا اصحابي اللي ممكن تكون عندي؟ ممكن واحد تكون عنده وزنة الصحة، واحد تاني عنده فلوس، واحد تاني عنده بابا وماما، واحد تاني عنده أصحاب، واحد تاني عنده مذاكرة. كل دي وزنات المطلوب مني أشتغل بيها وأعمل اللي عليا، عشان لما يجي بابا يسوع يسألني ألاقي إجابة. طب مثلا لو كده مثلا وزنة الصحة، جه بابا يسوع يقول لي أنت عملت إيه بوزنة الصحة اللي اديتها لك؟ اقول له انا كنت بروح مدارس احد، وكنت بروح القداس، بصحى بدري وبحضر القداس من اوله، مش هاجي كده متاخر واقول انا خلاص جيت اتناول وخلاص. طيب المذاكره، ايوه انا خدت المذاكره بتاعتي جد وعملت اللي عليا، مش بقضي اليوم قدام التلفزيون. طيب والفلوس، فلوسي مش بشتري بيها حاجه وحشه وبدفع منها العشور بتاعتي. لو انا كنت اجاباتي كده لبابا يسوع هيقول لي برافو عليك، انت اشتغلت بالصحه بتاعتك صح وجيت الكنيسه، انت ذاكرت صح وعملت اللي عليك، وانت كمان الفلوس بتاعتك عملت بيها حاجات صح، يبقى انت كده برافو عليك، تعالى اقعد معايا في السما. يبقى يلا يا اصحابي، احنا الوقت اللي فات ده لو كان في عندنا وزنات ما اشتغلناش بيها، نلحق من دلوقتي، يلا نتحرك بسرعة علشان نشتغل بالوزنة دي، علشان لما يجي بابا يسوع يسألني انت عملت ايه بالوزنة بتاعتك، الاقي اجابة. كل واحد فينا يسأل نفسه ايه الوزنة اللي عندي والمفروض اشتغل بيها ازاي. شكرا لكم يا اصحابي، النهاردة المثل بتاعنا خلص ويوم التلات كمان خلص، نتقابل بكرة في فيديو جديد.